السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان، صحيحتكم، العائلة؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشوفوا la vidéo ديال هذا النهار، بديتو معكم من بيت النعاس، نفطو كامل هكا، قديت ليزور، بدلت دوك الغلايف ديال المخاد ديال المسند. كيعجبني هكا مرة في السيمانة نحيدهم كامل بعض الخطرات، حيت دابا الصيف والصهد وبنادم كيعرق. والله الا كنبدلهم حتى جوج المرات في السيمانة، كنحيدهم هكا يتصبنوا. ودايره هكا تبديله، فاش نبدل جوج ولا ثلاثة خص الواحد يولي يبدل فيهم على حسب، راكم عارفين العراق والصهد دابا. وتفرجت واحد البرنامج كيهضر على المخاد، والله العظيم الا قال لك اكبر ميكروبات كيهز الواحد في اللحظة اللي كيكون ناعس على شي مخده اللي كتكون الغلاف ديالها مسخ ولا مخده كتكون مسخه. حاولوا البنات توليو تصبنوا هكا مخدات نتاع ولادكم، الغلايف ديال الناموسيات. عرفتوا وحق الله العظيم الا قال له المخدة الى الميكروب اللي كيكون فيها اكثر من المرحاض، بحال ما هكا اعزكم الله. والله العظيم الا تصنت له بحال ما هكا ملي قالها عرفتو تزعزعت. وانا اصلا عارفه راسي زعما كنبدل من الناس اللي كيبدلوا الغلايف ديال المخاد، وانا عندي الدخلانيين ديال الميكا الا عرفتوهم، زعما كيما كيخلوش ديك البكتيريا تيدخلوا عند l'éponge هكا عند la ouate لداخل ولا. ولكن واخا هكا كنحاول دائما نحيدهم نصبنهم. وحاولوا البنات دائما ديروا البويض، حيت البيض ديال داخل الابيض ما كيهزش الميكروبات من جافيل، حيت يعني كنصبنهم بالجافيل، جافيل كيقضي على الميكروبات كاملين البنات. ايوا هذه هي النصيحة ديالي، ما غنخبى عليكم حتى شي حاجة، يعني الحاجة اللي نبغيها راسي تكون مزيانه نبغيها لكم حتى نتوما، خصوصا الوليدات الصغار على حساب ودنيهم، على حساب الشوف، على حساب عرفتي. مهم قال بزاف النصائح، يعني ما يمكنليش غنقولها لكم انايا، يعني دخلوا سولوا بحثوا في هذا الشيء غتلقاو هضرتي بصح. ايوا هنا اختي غنبارطاجي معاكم روينتي، زعما صراحة واخا تنقول زعما كاين هادشي فيه تماره، ولكن عندي واحد الفرحة انه كنسالي ان شاء الله الدار، يعني غنستقر وغنرتاح من التماره. هنا كنت كنهضر معكم ولكن اكتشفت كانت مريم وخوها كيتضاربوا، انا نحط دوك الطباصل ومشيت كنسكت فيهم. عرفتوا البنات، يعني كنقول ماشي مشكل تابعني، زعما كاين كيما قلت لكم غنستقر هكا، الدراري غيكونوا عندهم البيوت ديالهم، نتهنى من ديك الروينه، من هاد الروينه ديال الصالونات، من الطبيات كاع، زعما كلشي كيتوسخ، يعني ما غيطولوش عندي، حيت الولاد ما عندهمش بيوتهم البنات. انا الدار هكا عندي زعما فصالتها هنا لتحت غير ديال الصالونات، ما عنديش شي بيت اخر زايد للروينات الدراري فين يلعبوا ولا فين ياخذوا راحتهم نهائيا. داكشي علاش انا عندي التماره البنات بزاف، يعني عندي الروينه، ما عنديش بيت اللي غيلعبوا فيه وليداتي ونجلسوا فيه حنا ونرونوه، لا نهائيا، كيرونوا لي غير الصالونات وصافي. ايوا ان شاء الله غنسالي الفوق، ديك الساعة الدراري يطلعوا يلعبوا ياخذوا راحتهم يديروا اختي اللي بغاو، غير هنا نسد ونرتاح البنات. والله العظيم الا كتقتلني التماره، عرفتوا دابا انا باقا في l'âge صغير ولاو كيوجعوني رجليا من كثرة ما كنوقف. ايوا اختي هذه هي روينتي، صافي حيدت المعنات اللي هكا زعما كان عزاز عليا خبعتهم هنا، الماعن الاخرين خليتهم في الكوزينة. وهنا غنبارطاجي معكم واحد الطاجين اللي كيجيني رائع ما شاء الله. هذا الطاجين انا ما كنستغلاش عليه، انا كيعجبني الطاجين، زعما كي كنفضل هكا الطاجين على الكوكوط، على علاش كينتكل حنا عندنا الطاجين كيعجبني انا. وعاوتاني البنات هاد الطويجين غير صغيور راه ما كبيرش، انا راه درت غير ثلاثة الحبات البطاطا مع قطعتهم هكا دواير، داكشي علاش كيبان لكم بحال جاي شوية عامر، اما هو راه صغير غير ديال جوج الناس ولا ثلاثة باركه يكفيهم. صافي البنات هنايا درت شوية د البصله، قطعت هكا البطاطا tranches دايرين، هنايا الكفتة كنشرملها بالعطريه كاملة، كندير فيها التحميره، كندير فيها الكمون، كندير فيها الثومه، ما عنديش الثومه الاخرى كندير البودر، المهم كندير فيها كلشي العطريه، شوية ديال المعدنوس، وتما البطاطا كنخليها تشحر مع ديك البصيله. ما شرملتش البنات البطاطا حيت اصلا كتوصلها الشرموله وكيجيني زوين هكا فاش كنرش هكا غير العطريه من الفوق. ملي كندير ديال الدجاج كنشرمل البطاطا هي الاول، حيت كنشرمل الدجاج وكنحطو ديك الساعة ديك الشرموله اللي كتشيط لي كندير فيها البطاطا. ايوا دابا ملي ما كايناش ماشي مشكل، درت هاد الطريقة هادي وصافي، حيت ما كاينش الدجاج دايرة الكفتة، درت هاد الطريقة حتى كتجي زوينة. هنا البنات عندي الثوم بودر لحتها هكا على شوية البطاطا، عرفتو فن هاد الثوم صراحة والله العظيم ما بقيت كنستغنى عليها نهائيا، كنديرها عرفتو بحال كندير الثومه اللي خضرا. هنا البنات صافي الكفتة ديالي غنشرملها، ندخل فيها ديك الشرموله لداخل اللي درت ديك القامة كاملة. وكنشكر البنات اللي دخلوا لعندي وشكروا الشلحه ديالي. كاين اللي قال لي ما فهمنا والو، كاين اللي قال لي ما قشعت والو، كاين اللي غير ضحك. شكرا لكم البنات اللي خطيكم. ايوا كل مدينة ولغتها، كل بلاصه، مهم حنا امه واحدة الحمد لله. هذا هو الفضل اللي سبحان الله ربي كرمنا به. يعني كاين خلق العباد ولكن متفرقين، لا في اللون لا في الاجناس، ولكن الحمد لله ملي حنا مسلمين يعني هذا هو الربح عندنا، ماشي مشكل. اما اللغة ولا هذا ماشي مشكل، المهم كنفهموا بعضياتنا، مهم الدين ديالنا واحد الحمد لله هو دين الاسلام. هنا البنات كما قلت لكم البطاطا كنزيد عليها شوية ديال العطريه كاملة من الفوق حتى هي. صافي البنات، المهم انا بارطاجيت معكم هذا النهار وكندير له المونتاج دابا، والله العظيم الا راني كندير له المونتاج دابا. عرفتو عييت والله العظيم الا عييت واحد العيا ما غنقول لكمش، زعما كاين تصوروا التماره اللي ضربت هذا النهار. خويت البنات الكوزينة كاملة، غنقول لكم علاش. يعني انا سراق الزيت قهرني من واحد الناحية ولقيتها فرصه، قلت انا المعلمين عندي في الدار زعما كاين صافي يعني فرصة، حيت راهم كيديروا هكا الرخام للدروج. ايوا قلت لمول الدار، قلت لها انت مادام كاينين مالين الرخام هنايا يشوفوا واش يقدروا يحيدوا لي هذا الرخام هذا ال potager، حيت حتى انا زوجي اللي كيخدم الرخام قال لي غيقدروا يحيدوا الرخام ديال ال potager ماشي مشكل. قلت ليه مادام غيقدروا يحيدوا الرخام ديال ال potager صافي هذه فرصة فين غنقضي على هذاك سراق الزيت الصغيرة. البنات عرفتوا قهرني في حياتي، اللي غيشوف النقا كل نهار. والله البنات ما كيجي من ناحية زعما كاين العفان ولا تكون دارك ما نقياش، غتقولي انا يمكن داري ما نقياش كاين سراق الزيت. انا كنقي كل نهار ثلاجتي، كل اسبوع كنغسلها كاملة بالشوكات ديالها بكل شيء ديالها، كنجرها كنخوي داك الفريغو ديالها داك الموتور ديالها بالماء ديالو من اللور. شي نهار غنبارطاجي معكم ديك الطاسه اللي كتكون من اللور، هذيك خويوها البنات كل 3 شهور 4 شهور حيدوها خويوها، حيت كدير واحد الريحة اللي خايبة من اللور ديال الثلاجة. عرفتو مع ذلك سراق زيت الصغير قهرني. ايوا قال لي غنحيد لك ديك الرخامه، قال لي وعطيها الدواء واحد السيمانة مزيان، ديك الساعة غادي نردو لك. قلت ماشي مشكل، منها بعدا يحكوا هاد الرخامه حيت بدات كتضبب الرخامه. البنات الكحل فاش كيطول ما كيبقاش داك la brillance اللي كيكون في الاول فاش كديريها. انا فاش درت الرخام النهار الاول الكوزينة عرفتو كي كان ما شاء الله، كان كحل وكيبري كيبري، كدوزي على كالشيفون ولا كيبقى كاع النهار كيبري. حاليا بحال ما بقاش داك ال brillance ديال النهار الاول، فهمتوا؟ غيكذب عليك الكاذب غيقول لك الرخام كيبقى في داك ال brillance ديالو نهائيا، يعني غيضرب عندك واحد المدة اكثر من 8 سنين ولا اكثر من 9 سنين ما غيبقاش داك ال brillant ديالو في الاول. كيبقى زوين صراحة حيت هذا ديال قشر الحوت زعما كاين من ال qualité اللي مزيان، ولكن ما كيبقاش داك la brillance ديالو، يعني خص يا اما هذاك الماء ديالو اللي كيغسلوه به يا اما يتحك. ايوا هادشي اللي كاين، وقلت عندي فرصة نحيدو كامل مادام كاينه الروينه في الدار، يحيدوه هكا ويغسلوه بهذاك الماء وداك الحكان يحكوه كامل باش ترجع له ديك اللمعة اللي كتكون ديال النهار الاول. ايوا وحتى انا يحيد مني عاوتاني عندي حتى القادوس هكا ديال لافابو شوية كيقطر بعض الخطرات، ديما حاطه واحد الطويسه تما صغيرة، ملي كيقطر هكا كيقطر فوق منها باش ما يتقاسليش الخشب ديالي. قلت لواحد كاينه الروينه نستغل هادشي، حيت اصلا خصني حتى هكا نصاوب البونيات ديال البابا. البنات عندي كلهم خاسرين، كانت مريم فين ما كتدخل كتسد عليها ساروت الكوزينة ولا ديال بيت النعاس، عاوتاني ديال باب الدار الكبيرة ديال الخشب اللي عندي، سدات واحد النهار عليها الساروت من الداخل وانا كنت في الدروج. عرفت واحد النهار كان غيسكت لي القلب، عرفتو بقيت في الزنقة بشعري عريان، عطاتني غير جارتي الفولار اللي درتو حيت سدات عليها الباب. عرفتو جلسات لي في السرجم ديال الدار، قسما بالله البنات الزنقة عامرة بالقهوة، والله ما بقيت كنفكر حتى في شي حد اللي تحت، كنشوف غير عند بنتي كنقولها عندك اختي لا تلاح لي من السرجم. داك النهار كحل عمرو ما يتنسالي. ايوا وفرعنا الباب، جا غير واحد النجار هكا جارنا هو اللي فرع لي الباب، وغادي تشوفوها هكا في الفيديوهات ديالي. عندي الباب ديال الدار هكا ديال الخشب مهرسه هذيك اليد باش كتحل. ايوا واش غنقول لكم، اللي عنده الدراري راه مجرب كلشي الكوارث، وحق الله العظيم بحال معاك شي حد في الدار غينتحر في اي لحظة. انا معايا مريم كنبقى نعس فيها بحال غتنتحر، والله البنات الا كنبقى نحدي فيها مع السراجم مع الدروج مع لا تخرج لي لا هادي لا هادي، والله الا عقلي كيبقى مفتون معاها. انا كنت كنقول للدراري اللي فيهم الصداع، ولكن لا اكتشفت انه البنات حركيات اكثر من الدراري. البنات فيهم شي فعايل ما كيطيحوش الدراري على البال نهائيا. ايوا الله يهديهم ويصلحهم. كما قلت لكم فرصة نصبغوا البيبان حتى ديال الدار، نصاوب لهم يديهم، ديك الساعة الواحد يفيني كلشي ويرتاح. هنا البنات حتى كيطيب ملي كطيب البنات ديك البطاطا مزيان كيدخل فيها الطياب كطيب، عاد كندير الكفتة من الفوق باش كتبقى الكفتة، حيت الكفتة ملي كطيب بزاف كتقصح، هي خصها غير واحد شوية هكا غير الصهد هكا ديال الطاجين وكطيب. عرفتوا البنات كي كتجي بنينه مع مشرمله وكتطلق داك ليدام ديالها، عرفتوا فن كيجي حتى الطاجين. ايوا ناقصو غير واحد هكا ديال الفلفل الحار. وكان غيجي رائع والله الا ناقصو غير فلفل الحار، انا كنموت على الحار. وعرفتو المهم جا لذيذ لذيذ، جا كيحمق. صافي البنات غنحطو باش نتغداو ونخليكم تشوفوا تتمة الفيديو فين واصله. نتوما البنات اختكم راني راحلة، ما غنكذبش عليكم، عارفه تحت الطبلة عامر. هنا درت كلشي الماعن، صيفطك على الماسي باش يعطيني الكراطن في الجفاف، قال لي كلهم لاحوهم في الصباح. دابا غنسناو حتى العشية، عرفتوا كلشي محطوط في الارض. هانتوما شي ستفتو شي ما لقيتش ندير الماعن كاملين. الشبكات ديال الحوايج والله الا استغليتهم، درت فيهم هكا الماعن اللي خفت عليهم يتهرسوا، دوك الرقاق بحال دوك القراعي الكيسان. المهم الفنيجلات درتهم هنا. هادشي غير اللي راني زعما فوق الطبلة، اما تحت الطبلة عامرة عرفتو plein. عرفتو والله الا راني مرونة، ولكن ماشي مشكل. هنا غسلت الماعن، غسلت الطاجين ديال الغدا، مسحت كلشي الكوزينة، واستغليت البنات الفرصة درت داك الدواء بعدا كاين ديال سراق الزيت، درتو كله عرفتو خويتو كامل. عرفتو شريت كرتونة، والله الا خديت كرتونة فيها 50 حبه ب 240 درهم، باش لا ب 120 درهم، والله الا ب 120 درهم باش خديتو البنات. كان الاول قال لي ب 240 درهم، بديت غير كنشوف فيه حسب لي بالثمن د الحبة. ايوا انا نتصادف مع واحد الولد صغير قال لي غنبيع لك باش كنشريو حنايا، قال لي بالثمن د الجملة. ايوا خديتو البنات، استغليت كما قلت لكم الفرصة، خويتو في الدار كامل في المجوره. عرفتوا دابا عندي المجوره كلهم خاويين، زعما كاين ما عندي حتى شي حاجة في الماعن هكا في المجوره. هنا البنات هذا ديال ال aspirateur، هذاك الفيلر اللي كيكون لداخل، كنغسلو هكا مرة في شهرين، مرة في 3 شهور، كنحيدو كنفضو ديك النفضه كنلقاها عامر، وكنغسلوها بديك التراب اللي فيه، كنحكو غير بهاد الشيته هادي، ما نكذبش عليكم كنغسلو كنفركو بالشيته. هنا المعنات اللي كنحتاج خليت غير شوية د المعنات وصافي اللي كنحتاج فاش كنستعمل. ديك الصنداله اللي حكيتها، ماكينة الماعن سالات د الماعن، انت اختي شفاء اللي يكون زوين. ماكينة التصبان ان شاء الله يا ربي ما كرهناهاش. ماكينة التصبان البنات درتها هنايا كتصبن سالات، عندي شي حوايج مليوحين تما غنصبنهم، وديك المخدة ديال يوسف. المهم شوفوا ما نخباش عليكم، شوفوا الروينات اختكم كي راني، ولكن ماشي مشكلة اختي، هون على غير يصاوب لي بعدا ويقاد لي الدار ماشي مشكلة. هنا غسل البنات السرجم كامل، فركتو بالصابون الارض، هانتوما كتشعل، نفضت المطربه كلهم جريتهم، عرفتوا رديت الدار كتشعل، ضربت كلشي ب aspirateur. هنا ال tapis ان شاء الله البنات هنا حتى نسالي، حيت غنصاوبوها ان شاء الله. هذا دابا فاش جبدنا الروينه غنصاوبو هذا ال pilier هذا غنصاوبوه، كنقولوا ان شاء الله نديروا له الخشب ولا الرخام، جوج حوايج باقي ما قررناش شنو غنديروا له، لحقاش الصالون باقي ما ساليناش البنات. الصالون حيت باقي ديك البلاستيكه ديال الخشب اللي من الداخل باقي ما درنا لهاش. انا نشعل لكم الضو باش تشوفوا، ها انتم باقي ما ساليناش داك البلاستيك اللي كيجي تحت من هذا الخشب باقي ما تسالاش. ايوا بنادم معليش كيسلك، كل حاجة كتجيب الوقت ديالها، ماشي كيجي كلشي مجموع في دقه واحدة، غير الموت اللي كتجي في دقه واحدة. هنا البنات شفتوا الخشبات باقي ما درناش ديك البلاستيكه اللي كتجي من الداخل، باقي عندي التريات باقي ما ركبناهمش هكا، باقي ما خديناهمش باش نديروهم. زعما صراحة لقيناهم غاليين هنا في الناظور في كازا، لقيتهم 1500 درهم، 2000 درهم، 3000 درهم عرفتوا، ولكن كيحمقوا ديال 3000 درهم خطيرة فنه. ولكن ان شاء الله كي قلت لكم كل حاجة كتجيب وقتها ماشي مشكل، حنا كنديبانيو هكا. وهنا اختي المعناتي فين درجه وليت نخاف عليهم، بدا نقفقف عليهم درتهم هنا حيت هادو رهيفين البنات، دغيا كيطرطقوا بحال هاد الحويجات هكا دوك الطباصل هادو. اما الحويجات الاخرين اللي كنت خديت ديال كازا دوك المناسبات كلهم درتهم في داك البيت اللي الفوق. صافي البنات، المهم الدار عندي نقية زعما، كاين هنايا الحمد لله كلشي نقيتو جمعتو. تما كاين هادو شي حوايج ايزول وشي مخاد هكا جمعتهم باش نديرهم يتصبنوا دابا الطريق هي الاول. صافي البنات، المهم هي الدخلة ديال الباب نقيتها كاملة سيقتها. هنا كنحط لهم الصنادل باش يدخلوا هكا بصنادل نقيين. صبنت هاد المنطقة حطيتها هنا. ها نتوما البنات تشوفوا الدروج باقي، شوفوا الروينه عرفتوا التراب، واخا تنقي انا هنا ولكن التراب راه هاني في وسط التراب، ولكن ماشي مشكل. كي قال لي مول الدار هكا قال لي 15 يوم حتى ل 20 يوم ان شاء الله غنساليو هاد الروينه. وخديت البنات هذه ديال الباب عرفتوا فنه، ها نتوما عرفتوا فنه زوينة، كديريها في الباب ما كتخلي حتى شي حاجة، لا من ناحية الحشرات لا من ناحية التراب. ها نتوما هي صعيبة في التركاب، الوالد ديالي هو اللي رفع لي مسكين الباب باش هزيتها ودخلتها، ودابا تهنيت عرفتوا. واخا كاينين المعلمين والله ما كيدخل شي حبه ديال التراب للدار، في الاول كان كلشي كيعمر، كلشي كيولي عجاج وطروبات. صافي المهم حتى على البيت دوزت هكا، جففت الارضية كاملة. هنايا يوسف راه ناعس، شوفوا مريم اش دارت تما. صافي. المهم هادشي اللي كاين. طواليت حتى هو نقي كامل مغسول نقي. انا حطيت هذاك البانيو حيت كان عند المعلمين وهبطو خفتهم يهرسوه اللي حيدتهم السطح، دائما عندي في السطح حيدتو لهم. راكم عارفين المعلمين فاش كيشوفوا بحال هاد الحوايج غيديروا فيه السيمه ولا ما تعرفي شنو يديروا فيه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. وهنا كيسالي الفيديو ديالي، وطلبوا معايا الله يعاونني على تمارتي. وهادشي اللي نطلب منكم، وقولوا لي فين وصلتوا في القبوشه. هادي الثانية الاولى ديال اكرم وهذه ديال مريمه. عرفتو كيتحاربوا كلشي واللي باغي يجمع الصرف اللي لقاوه. ما بقيتش كنلقى حتى درهم سنتيم ما كنلقاش في الدار، اي حاجة كيديروها فيها. ولكن مزيانه المعانده ديال اكرم راه مغبرها، وهذه ديال مريمه وليت حتى انا كنلوح فيها حيت غبر ديالو. قلت ليه ديك الساعة دبر راسك واللي دير فيها اللي بغيت. صافي البنات، المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. بالسلامة عليكم وتهلاو لي فراسكم بزاف.